السلام عليكم. طبعا رجعنا وياكم بفيديو جديد من بعد مدة طويلة. اليوم عندنا شيء مختلف ومنوع، يعني اشياء جديدة ما تخطر ببالكم خلاص. طبعا منتهين. اول شيء الصلاة على سيدنا محمد. طبعا عندنا هاي الفقرة الاولى. طبعا عندنا اليوم شيء جديد، ورحمة لوالدكم لا حد يقول لي منين جايبها اليوم هاي، لا حد يقول لي، هي موجودة بكل مكان. شيء اذا تحطه على النار يجمد، واذا تحطه بالثلج يموع. يعني موجود بحياتك اليومية وانت دائما تسويه بكل وقت. ارجع واقول شيء اذا تحطه على النار يموع، واذا تحطه على الثلج يجمد. فكر بالموضوع شوية، موجود ذاك وين حلها قدامك، ما تعرف الحل تعال قل لي وانا انطيك الحل، وحلها بسيط وما تتوقعه. موجود طبعا بالبيت وانتو يومية، او يعني ما يعبر اسبوع اذا ما تسوون هذا الشيء. عندنا هذه الحزورة او اللغز الجديد، اتحدى 5 يحلونه. اما عندنا حزورة اخرى هي دينية، حزورة اخرى دينية. من هو النبي الذي يفر من زوجته يوم القيامة؟ اكو نبي يعني انت نقول يهرب من زوجته بيوم القيامة، ما هو هذا النبي؟ شو اسمه؟ موجود، بس يعني فكر فكر وسع عقلك، موجود. طبعا الحزورة الأولى موجود حلها بحياتك اليومية، والحزورة الثانية شوية يعني خبرتك بالدين وهم موجود حلها. يعني ماكو شيء ما موجود حله، كله موجود حله، ذاك وين مبين. اتحدى 5 يحلون ذنه، اتحدى 5 يحلون ذنه. طبعا حزازير مقاطع سهلة وحزازير مقاطع قوية، بس هذا الشيء الحزورة الأولى تحدى 5 يحلونها. تحياتي، لا تنسون اللايك والاشتراك لنستمر أكثر وأكثر. على بيهم.